يا دي. ويا مامتي انت تقيلة يا مامتي كده يا مامتي. الحقني يا أسد سيمبا. يا سلام، الموز شكله جميل قوي في الشجرة وحلو قوي النهاردة، اما اطلع اكل منه حبة. هم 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 هم. الموز ده لذيذ قوي وحلو قوي، بس انا هعمل ايه بالقشر ده كله؟ انا بقى معايا قشر كتير. انا جت في بالي فكرة دلوقتي. يا واد يا أردون، لو عملتها هتتسلى قوي. انا اي حد هيعدي من الحيوانات دلوقتي هرميله قشرة موز وازحلقه واقعد بقى اتفرج على الحيوانات وهي بتتشقلب. ايه ده؟ غزولة جاية هناك اهي. انا بقى هستخبى من ورق الشجر ده علشان غزولة ما تشوفنيش، وهزحلقها بقشرة الموز واقعد اتفرج عليها. يا رجلي يا رجلي يا رجلي، ارميني الرمى القشرة الموز دي ووقعني كده. يا رجلي يا رجلي، انا هروح المنطقة عشان اشوف مين اللي وقعني كده. مش عارفة امشي على رجلي. ياني الله، دي شكلها لعبة حلوة قوي. شفت الغزالة وهي مش قادرة تقوم ازاي وعمالة تقول اهياني اهياني. دي لعبة جميلة قوي. انا هجرب تاني مع اي حد يجي تاني. ايه ده؟ مين اللي جاي؟ الفيل فلافيله المبقلظ. ده هيبقى شكله يضحك قوي. لا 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 لا. يا رجلي يا رجلي، مين ابن المؤذية اللي رمى قشرة الموز ديت؟ رجلي اتعورت، ما انتش قادرة اقوم، حد يقومني. يا رجلي. ياني مش قادرة امشي على رجلي. ياني، الله يسامحك يا اللي رميت قشرة الموز. انا كده ما عدتش قادرة امشي. انا هروح اقول لماما، هي اللي هتيجي تشوف لي مين اللي رمى الموز. لعبة حلوة قوي. الفيل كان شكله يضحك خالص ووقع في الارض. الله الله، يا ترى بقى مين عليه الدور من الحيوانات؟ ايه ده؟ البقرة السمينة جاية هناك اهي. ده هتبقى شكلها بيضحك خالص. اما استخبى في ورق الشجر. يا دي. يا ني، مين اللي وقعني كده؟ مين ابن المؤذية ده؟ محدش عارف، مش عارفة اقوم ازاي. مين اللي وقعني؟ يا دي. مين اللي وقعك كده يا مامتي؟ قومي يا مامتي. مش عارفة يا بنتي مين اللي وقعني كده، بس أنا اتزحلقت في قشرة الموزة ده. هي تشديني يا بقرتي يا صغيرة، قوميني. قومي يا مامتي. معلش يا بقرتي يا صغيرة، شديني، حاولي. قومي يا مامتي. انت تقيلة يا مامتي كده يا مامتي. طيب هنعمل ايه يا بقرتي يا صغيرة؟ هفضل مرمية على الارض كده؟ لا يا مامتي كده. اجيب لك الاسد سيمبا عشان ننقذك كده. انا يا بنتي هحاول كده اقوم لوحدي ونروح للاسد سيمبا نشتكيله من المؤذي اللي رمى قشرة الموز ديت.
الشطورة يا مامتي، قمتي لوحدك. حبيبتي يا مامتي. يلا يا بقرتي يا صغير، نروح للأسد سيمبا نشتكيله ونشوف مين اللي بيوقع الناس بقشر الموز ده. يلا بينا يا ماما. ايه ده؟ ايه اللي انا سمعته ده هيروحوا يقولوا للاسد سيمبا. يا لهوي، ده لو عرف ان ده هيموتني، ده ممكن يحبسني كمان. لا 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 لا، انا هنزل من على الشجره دي وهروح استخبى. انا ماليش دعوه، مش انا اللي برمي القشر، مش انا. يا ماما يا ماما يا ماما. مالك يا غزلتي يا صغيرة، مالك؟ يا ماما، انا وقعت قشرة الموزة يا ماما. قشرة موزة؟ مين ده اللي رماها يا بنتي؟ بينا يلا على الأسد سيمبا، يلا بينا نروح نشتكيه ونشوف مين اللي وقعك كده. يلا يا ماما، رجلي توجعني يا ماما. يلا نروح الأسد سيمبا عشان يشوف مين اللي وقعني. يا ماما يا بابا. مالك يا فلافيلو يا ابني، بتعيط ليه كده؟ الحقني يا بابا، انا اتزحلقت في قشرة موزة ورجلي اتعورت قوي وبتوجعني قوي يا بابا. يا حبيبي يا ابني، يلا بينا يا حبيبي نروح للأسد سيمبا نشوف هو هيشوف لنا مين اللي وقعك. يلا يلا يا حبيبي، يلا يا بابا. الحقني يا أسد سيمبا، أنا وقعت واتزحلقت في قشرة موزة. وانا يا أسد سيمبا بنتي غزولة اتزحلقت ووقعت في قشرة موزة. الله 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 الله، ده مين بقى المؤذي اللي عمال يرمي قشر الموز ده ويوقعكوا في الغابة؟ وانا كمان يا ملك الغابة اتزحلقت في قشرة موزة. شوف لنا مين يا ملك الغابة اللي عمال يوقعنا ده. حتى انت كمان يا فلافيلو؟ لا، الموضوع ده مش هيتسكت عليه. انا هتصل بشرطة الاطفال هنا في الغابة ويشوفوا مين من الحيوانات اللي كان بيرمي قشر الموز. ما تخافوش يا حيوانات، انا هجيب لكم حقكم وحق ولادكم. شكرا يا ملك الغابة. بص يا ملك الغابة، من مكان الجريمة ده لقينا بصمات القرد ميمون على القشر الموز وعلى الشجرة نفسها. شكله كان مستخبي عليها وبيرمي قشر الموز على الأرض، والحيوانات كلها عمالة مش شايفاه وبتتزحلق في قشر الموز. احنا دلوقتي لازم نقبض عليه فورا. خلاص تعالى معايا يا حضرة الضابط، انا عارف هو هيستخبى فين وبيروح فين. تعالى معايا. يا لهوي، البوليس جه. شرطة الأطفال لو مسكتني مش هتخليني أطلع من الأوضة الضلمة. أروح فين واجي منين دلوقتي؟ سلم نفسك يا قرد ميمون، احنا قدرنا ان احنا نلاقيك خلاص. أنا آسف يا حضرة الضابط، أنا آسف يا أسد سيمبا، سامحوني بس ما تاخدونيش السجن والنبي. أنا بخاف من الأوضة الضلمة اللي هم هيحطوني فيها. لازم تتعاقب يا قرد ميمون علشان انت اذيت الحيوانات، واللي بيأذي غيره لازم يتعاقب. متنسوش يا أصدقائي تعملوا لايك للفيديو، وكمان اشتراك في قناة حواديت نوها علشان يوصلكم كل جديد.